خاوتي، حبيت نقول لكم، نهضر لكم اليوم على الموضوع تاع بنات الجامعة اللي راهم يباتوا في الجامعه. انا خدمت في الجامعة وشفت بزاف صوالح، بزاف كوارث، ماشي صوالح. على هذه حبيت نقول لكم، اللي عنده اخته في الجامعة ولا بنته ولا مرته، ماذا بكم من ذاك يروح يشوفها، يروح يشوفها بلا ما يعيط لها ويقولها راني جاي، parce que راهم من 6 العشية يروحوا يباتوا مع صحابهم برا، يتعلموا الكيف، يتعلموا الصاروخ، يتعلموا الدخان، يتعلموا. والمؤسسة وين راهم مقيمين ماهيش مسؤولة على تصرفاتهم، parce que الباب يغلق على 6، هي من 6، هي تخرج قبل. هي المدير ماهوش مسؤول على تصرفاتها. حتى الداخل يلقاو عندهم الزطله، يلقاو عندهم بزاف صوالح، الزغاريت، ما يرقدوش حتى ل5 تاع الصباح. هما يشوفوا في رجال في la cam معريين رواحهم، دايرين بزاف بزاف صوالح. هاد الحاجة اللي ما تهرس. بلي فمي نادي بابك. ما صورت كاع، صورت هكا ولا صورت. هاد كاسكيت نبغيك نموت عليك. عندك السوة تاع امك. c'est très gentil. شعري كحل. عرفتي. غمومي يعطي بوسر. كاسكيت شو قمومي في البسس تبغيك ها صار عندك منيح هذا. هذا نشري لي deux pièces في حاجة. ابنك. وين راك عمرك؟ هيا. السلام عليكم. انتم اللي راكم ترسلوا بناتكم يقروا خارج الولايه، كي تجي رايحة بنتك تقرا خويا، قبضها، اعطيها 500 الف، اعطيها مليون، اعطيها مليون ونص، ماشي تعطيها 50 الف و100 الف. هذه ماشي تاكل الماكلة تاع الزواوج. ولا راك عارف روحك ما تقومهاش، ما ترسلهاش كاع، ربطها تما حداك في الدار، عندك كاش كرع تاع ماريو ولا تاع بيفي ولا ربطها تما، ما ترسلهاش كاع تقرا. انا على قرايه، ماشي من بعد كي تولي لك عاهره غير ذاك الحال تولي دايمي. على بالك باللي حنا هنا في وهران العاهرات صاي يقرفوا، خرجوا مسيره نهار الجمعة اللي فاتت، قال لك هادو تاع الجامعة ما راناش كاع ناكلوا خبز معاهم، ما راناش كاع نخدموا. صاي وحده اربع قواره gauloises تروح تبات، وحده بونجيزي، وحده frites omelette، sandwich تاع frites omelette يدوها تبات. انا على الشيطان الرب العالي، عارف روحك ما تقومهاش، ربطها تما عندك في الدار، ما ترسلها لناش هنايا.